رحت ويا اصدقائي بسفرة للريف، لقيت هناك ساحر بيده عصة، عرفنا اكتب شعر وارتاح لهواي، او حكى كل اللي يخصه وما يخصه. سألني ببالك يخضر لك جناح؟ قلت له ببالي بس ما جتني فرصة. قال اطلب واحقق لك شنو تريد، اشلع لك من الفردوس حصة، ازودك عمر. قال لي، وقلت له ممنون، انا اللي عندي هذا بده خلصه. قال لي شو يوجعك وش بيك مهموم، عندك مشكلة موضوع خلصه، ومفارق ميت ومشتاق له يعيش، انفخ روح بي من قبره خلصه، احوك ليمنتك سبحه من النجوم، لو محبس واسوي القمر فصه، وقلت محتاج بس مو رخصة سلاح، عند احلام يحتاج لها رخصة، واذا تقدر ترجع لي 30 اريد ان عمري بس علي يسوى خلصة.